حياتي، بعد الاكل راح اشوفكم شنو راح نشرب. لازم صحي، خليك healthy. Thank you، bye. صورتي مو؟ تقطعت مصاريني من الجوع. وين راح؟ يلا خلينا نصيحة. Please. نعم. يلا عيني. تفضلي. شيل شيل على السريع، على السريع. شيلهن شيلهن يلا. شيلهن شيلهن. ليش جيب ما لنا اكل حقيقي يا معود، شنو هاي؟ تبسمون انتم؟ هذا انتم طلبتوه. لا فدوى اروح لك. شو هو هذا اكل؟ هذا اكل؟ شنو هاي؟ No way. جيب لنا مو- اكل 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 يعني- اكل. هذا هيك ملاعيب، صورنا سنابات. اكل يعني اكل. فهمت. يعني شو تحبون اكل؟ تشريب. شنو؟ تشريب. هيك اللحمات عليه من بصره زايد، نارنج وراس بصل بدون سماق. بصل. وحضرتك؟ باكه. ها؟ باكه، واهم شيء، اهم شيء تكثر لي بالممبار، كلش احب الممبار. كراعين. وممبار. كراعين. كراعين يا يلا، معود. خلينا. هيك. كراعين مال هوش، مال غنم. هوش. اي. هوش. تمام. زين، بعد شنو عندك؟ يلا. ولا عصاير؟ عم قال عصاير. شو في العصاير؟ عزيزي تسوي سمنه سراحيه لبن مطروق بالمطراقه، صاير الوقفة هيك صلابيخ ثلج بيها. فدوه. اي. سريع سريع، مصاريني تقطعت من الجوع، راح اموت. شيل ذني، شيلهن، شيل اللي لازقهن بالحائط، شيلهن.